अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान मजीद के एक नई क्लास के साथ मैं आप लोगों का भाई फरमान वली आप लोगों के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। हमारा सबक चल रहा है रुकू नंबर 2 सूरतुल बक़रा और आयत नंबर है आयत नंबर 26। आज हम लोग यहाँ से पढ़ेंगे। सबसे पहले औज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون ثم إليه ترجعون
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وهو بكل شيء عليم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم صدق الله العظيم.